خير ربيني والتي ندفع رمضان كان ورد فيدامي تراويح سا من كيسة ولجته يو أرجته قفاته يو نما ولينجر اللي يو نما برينجرن ربي أكتاكاتي أبو ربي سيار يو دري رمضان نما أفقد دفت كيوكين سغلي أتينا نياتن كاني قد دفتو يوكين تمرتي أرتين نياتن كاني قد دفتو ربي سين ولينجر بيكر فلا شفتو يو رمضان مساجد جلاني تي يو مسجد سرّا هدامي واقع سرّاني دمني كرايسا واقع سين ولينجر بيكر لفدير تلالت قدان قدر ندر جرا بيكر كيسموم دير تندر جرا بيكر آيوف آبون سيناتو الدنيا كيسا الدنيا تن كيسا ندر انجرتو آتي رمانات آتي نبر انجرت غستل نبر انجرت ندر انجرت يفور ربي دفاني آيونا چنجرتو آبونا چنجرو وبلسي أچي سنجرو يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه يوم يفر المرء ويا نمي كمويو والبقر وبلس بقتان هذا بقتان نيتي سا بقتان نيتي في بقتان لكل امرئ ما بقتان نمي كمويو شدة بياسني وقت يومان نباسين ندرجر تنسي درجر موت نقدف موت يونجر والله فنالس كوبيتي ناتي ملك الموت تدر نطيو جرا بيكنا أبو رب ديت سغلي فتن صومي أفوري نرغن سحورتي نمغري وانتاو أنا سحورتي نيان نجده أفر يا لبا سحورتي ما هي سحورتي رغادة فانكي والتوفي جرعة ماء بسانتوك اللكم سيده بس خالف اليهود يهودي سحورتي نيات والإسلاماتي يو سحورتي سورة فإنها بركة كجرا جد رسول الله عليه الصلاة والسلام إن دفن إسلام كيس سحورتي نياني أن صومو إسلام كيس ندف أن نفرنيو واسواس اللي ننجر تمرتي توكو سيغا بكيري توكو سيغا كچاي الحمد لله جد إيمان افت ديبس إيمان ككي إيمان افت ديبس كدار لين مدتين ربك كي كدار بني آدم لكس ربك كي كدار ومن يتق الله يجعل له مخرجا دوغان دوغو ربي نصور جل وعلا حلال بربادة دي حرما نفان فرين ربين كدادة تسرام فودو أبا حرما سسوك كسسو غادي كحران كاللاغو أبا حران الراجد وقت حرام سورتاني درانون سورتاني إرم ملي سورة نبيكت توبة ديبي حرام سورة توبة ديبي ولي تنتاد توباني نم حرام ufur kamu taubat sarabin takabban taubat ya cuman wanam tu irracitan wanda sadebiyan abbo fafirru ila Allah abbo rabbi tahadebinu islam ken uwan diran dika kayim ken jars ken hayu ken abbo rabbi tahadebinu jalla wa ala isan umat garis sadebi abbo nakota lallab rabbi jira nakota de rabbin nakota garki gaddebiya guyya qiyamasu rabbin illalla somi illalla rabbil leniya garboti sayam ayna as-saimun warri dunya rasomme ayna as-saimun warri dunya rasomme ayna as-saimun abba balbal ajira balbal nami dibini sen balbal ganna jedan balballa badarati makani sirrayana barwaqa badada bokka ganugudda balbal sun sena balbal sun duda balbal tite santana warsoma challa la yadkhuluha illa as-saimun nabi dinin senin jiru war ad-dunya tan irraso min rabbi so kafanu fi hidat haram irra nyata dugati irra wanam tu irra dubachu yo nami tijallate ti argite ti gaddufu inni saimun abbo songka imbakat garabbi sabakat abbo an songka inni saimun an songka bakaran ke sabah wanam tun dubbatin in kijibin namin zulmin namin amatin arab didika kan dasa kan midaga kana afafa isa kana afkarqab kana turitan irra ballesi ta'a rabbi debis
إنين واميوتوكو أكمل اللافة يوفني سيدكاتو كتجد دبچون دندو إلكاني ندوكو الربان ندوكو ربين كرامك النافي أبو قياك أيام أفان كنيني داني أفان كان شبور رادو قرآن الديبس أستغفر الله الديبس سبحان الله الديبس اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا أكن الديبس أرارم رب جالك ربنا أرارم ميجد أكن الديبس اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون اليوم نختم ويا قيام وانجد أفان كان إنينا إن دبولنا دبولا كيكينا لوغم كيكينا دبتشو دورنا harka kana dubbata miililleen shaahid baha beekadhaa jedhe rabbiin akkanaaf afaan kake ajaan keessa gadin bahini urgaa keessa gabbaas urgaa sutmaani kadhaa rabbiiti yaa allah allahumma ighfir li allahumma ighfir li allahumma ighfir li allahumma ighfir li dhanbi allahumma ighfir li dhanbi jullahu wa diqqah guddaa isaatiif diqqaa isaallee yaa rabbana araara akkan sirraa fedhanii dhaamseen sii dabarsunam islaamaatiiyyo akka kana murtiisoo mallee eegi waan irraa wallaal qabdu fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun qaalolee islaamaa gaafadhi namsi dhiyaatu gaafadhi namsirraa fagoo jiru siimuu ergadhi akkam cibaadaantiitii tolti naamidhaaddi guldeemi akkam cibaadaantii hammaatti yoo cibaadaan tatte hammaat fuul rabbi maanin dur ejjat eeben dur ejjatta uf guddisna in ceerta yoo uf guddisaan ta rabbiiti in ceerta eegi ceerte eesaan ilmi baratte haqqi baratte aakhiraadate simidhaan abbo soom barat hukmi isa murtii isa barat abbo salaat ka kee kan waa sirraa balleessa barat waan soom ka salaat ka kee sii qajeelcha barat waan soom sirraa balleessa barat waan soom sii qajeelcha barat een irraa barat war ahlu dhikri irraa barat beeytu diinii caalim rabbi irraa barat sillat eebeenit فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ربيتو يدي ورا بيت ديني غافت يوسم ولا لا تاتني وقل رب زدني علما كذا ملك ربي علمي سيدر الحمد لله رب العالمين فاتحة قلقلا قرم سر قراني إمامي قرأوا معنا سيبرت يو إمامي قرأوا سيمي وفتي وانت معنا إن بين ميايسي إندك أبدو أبو مرت ميايسي برت دينتان سورة ديكو غغبابتان معنا يسي برد كإمامي دولاتون أو دولاتشيسون ميا ديني أرغت يو أممكم إجو أتلين سفم صلاة كي غدجت كوان تقرام بين مك إجو أتوبا فلاتا كل أركاين كامني أتوبا غري ويداباني فلاتان قباتا فلاتان إتس أتوباني فلاتا كل نزل لفت بسمالي هجينكا وفي اللي فيه فيهوين كابو إنبو بيفمن اللي غرتو كلت فإذا كابوتوبا نم كيس جنتاتني أبون نم بني آدم كجير كآخرة وفي بيكو أبو تاي رب السلام عليكم ورحمة الله تدبي الدبرنا إن شاء الله تبارك وتعالى.